السلام عليكم. معكم كريبتو بالدارجه، واليوم جيت معكم بune فيديو اكسكلوزيف اكسبليكاتيف غنفسر لكم فيها جميع فريمون جميع لي انفورماسيون اللي عندي انا واللي وصلوني واللي بحثت فيهم وقلبت باش نجي ونعطيكم هاد لا فيديو فيها ان كوندونسي بحال اللي شديتي وين رار ودرتي فيه جميع الحوايج اللي غتحتاجوهم باش تفهموا شنو هو شنو هما التداول بالعملات الرقميه، شنو هما السيكل ديال البيتكوين، حيت هو اللي كيؤدي الى طلوع ونزول ديال الكريبتو ماركت كاب توتال، حيت كيتبعوا البيتكوين بوغ لو مومون. وغادي نشوفوا بزاف ديال لي زانفورماسيون. غادي نهضروا على لينتينين سايكلز ولا لي سيكل، كل سيكل كيبدا طوال على حساب كل سيكل. نورمالمون ليدي روسو اللي عام كاملين عارفين بان لي سيكل كاينين على راس 4 سنين، الوغ كو بوتيتر كو سي فو. غنشوفوا الكريبتو ماركت كاب ترند و لوغاريتميك بلوتو ريغريشن باند اللي كتمكننا غراس لواحد تريك صغيور باننا نعرفوا فوقاش غادي يكون ماركت توب، ولا كتعطينا بلوتو يحال على فوقاش غيكون الماركت توب والماركت بوتوم، وكتورينا فين نقدروا نشريو وفين خصنا نبيعو، باش كتعطينا اوسي لي دات اللي خصنا ننتظروا ليهم لهاد الماركت. غادي نشوفوا واحد لوتي كي يمكننا اللي هو سي بي بي اي هيستوريك تشارت، اللي كتعطينا شنو هما لي زانديك. المهم سي هو اون غرو سي فيوزيون ديال بزاف ديال لي زانديكاتور كيمكنوك بانك تعرف فينا هو البول ماركت توب ولا بلوتو سايكل توب اللي كيتكراشا موراه. كلشي غنهضروا على الليفريج، غنهضروا على بزاف ديال لي زانديكاتور اللي غيمكنكم بانكم تفهموا حسن لي كريبتو موني والمجال ديال التعامل ديال تداول العملات الرقميه. دوكو غادي نقولها لكم، essayez de voir la vidéo en entier، دو ما تمنعوا حتى شي بلاصه، دو ما تسكيبيو حتى شي بارتي منها باش تفهموا مزيان. ولا كنتو ما فهمتوش essayez de ترجعوا اللور، دو ديروا بوز، دو ترجعوا وتعاودوا تشوفوا لا بارتي، حيت فريمون سي تري امبورطون. انا جبت لكم هادشي كامل باش تكونوا فاهمين شنو هو البيتكوين سورتو ولي كريبتو موني، المجال ديال التداول والعملات الرقميه. غادي تفهموا ان شاء الله بعد لا فيديو. اي bien sûr n'oubliez pas de mettre un pouce باش تبينوا اللوغاريتم ديال يوتيوب بان هذا لو كونتوني كيعجبكم، وغيبدا يبروبوزيه d'autres personnes اللي غادي بروفيتيو من هذا لو كونتوني. vous allez aussi m'aider. Bien sûr, je remercie tous ceux qui sont déjà abonnés à la chaîne. On est déjà 496 personnes qui sont abonnées à la chaîne. Ou bien sûr, n'oubliez pas de vous abonner aussi à notre compte Insta. On est beaucoup plus actif sur Instagram. On a beaucoup plus de publications اللي كنبوبليوهم، وغنهضروا aussi على واحد لا بوبليكاسيون درتها في انستغرام على ليفولوسيون ديال التكنولوجيات من 1860 ل 2020. كما كتشوفوا هنايا في هذا لاشارت هادي عندنا الكريبتو مازال لتحت. المهم يلا ندوزو لا فيديو. الوغ اول حاجه بغيت نهضر لكم عليها هي هاد لاشارت اللي هضرت لكم عليها، ديال ليفولوسيون ديال لي تكنولوجي من 1860 ل 2020. عندنا بزاف ديال لي تكنولوجي، عندنا السياره، عندنا الحاسوب، عندنا تلفزيون بلي كولور، عندنا الالكتريك باور، عندنا الفريغو، عندنا الماء، عندنا الطواليت بلا شاس. عندنا بزاف ديال لي تكنولوجي كيون ريفولوسيوني اللي بدلوا الحياه ديالنا، واللي اليوم ما كنشوفوش راسنا كاع بلا بهم. كاملين كما كتشوفوا عندهم في لو ديبي، عندهم ان ديبي اللي كيكون كيبدا بشويه، سيغتين بلوس كو دوطر، حتى كنشوفوا اللي كنشوفوا بلوتو بنادم ولا toutes les personnes qui vont adopter هاد
ماشي هاد لي كريبتو موني كيفون ادوبتي هاد لي تكنولوجي بطريقه اللي هي اكسبونونسيال كما كتشوفوا هنا على هاد لي شارت كاملين. المهم ندوزو لا شارت ديال البيتكوين اللي بغيت نهضر لكم عليها. هاد لا شارت هادي كنا كنبينوا فيها شنو هما البوتومز والتوبس ديالنا، وكنا هضرنا عليها في واحد لا فيديو قديمه. غندير لكم لو لين ديالها او ادروات في لا فيديو على التشابه ديال اللينتنين سايكل ديال السيكل ديال 2013 مع السيكل اللي راحنا فيه دابا اللي هو فيه دو توب. غادي يكونوا دو توب سيغتينمون، يقدروا ميم يكونوا 3 توب. مهم هادشي غنشوفوه. مي دابا غنهضروا دو فاسون اللي هي بلو ميكرو ماشي ماكرو. غنشوفوا بلوس سو كي ميكرو. غنمشيو غندوزو لا شارت ديال البيتكوين او نيفو ديال الديلي. كنشوفوا هنايا في هاد لا شارت هادي كما وريتكم في واحد لا فيديو قديمه كنا هضرنا فيها او نيفو ديال هاد فاش كنا مازالين هنايا. كنا هضرنا على الوايكوف ديستريبيوشن اللي كانت وقعت ديجا في لا بروميير فاز هنايا، اللي هي عباره على هاد لا ديستريبيوشن هادي كتسمى وايكوف ديستريبيوشن. وغندير لكم لو لين اون ا droite لا فيديو باش تشوفوها. alors on remarque عندنا هنايا واحد الباترن كيتعاود. عندنا premièrement عندنا هنايا وايكوف ديستريبيوشن ياك. عندنا هنايا وايكوف ديستريبيوشن كتطلع طق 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 وكتعاود تهبط. وعندنا هنايا كونسوليديشن فيز. alors هاد الباترن هذا ملي جينا وحسبنا لو نومبر دو جور اللي عندنا في كل واحد، لقينا بان هنايا عندنا 60 يوم وهنايا عندنا تقريبا 63 يوم. راه هنايا حسبتهم انا اونامون باش ما نعاودش نديرو الخدمه جوج مرات ونديروها معاوده. وعاوتاني هنايا عندنا نفس الحاجه وايكوف ديستريبيوشن و كونسوليداسيون ديال هنايا عندنا ان راسيو ديال 14 10. عندنا هنايا 14 اليوم وهنا 10 ايام. وهنايا عندنا عاوتاني دابا ديرنييرمون هاد لي دو موا الاخرين كان عندنا وايكوف ديستريبيوشن عاوتاني ديال 28 يوم ديال شهر. و سيغتينمون غادي تكون عندنا pendant هاد لا بيريود الجايه اون كونسوليداسيون اللي غادي يمشي فيها لو بري بطريقه اللي هي جيت سايد ويز. غادي يمشي ما غيكونش ارتفاع كبير ديال لو بري، غادي يكون كي اوسيدي ما بين هاد لي كارونتين حتى شنو سميتو لي 55 حيت عنده ميجر ريزيستنس فيها. وغادي يكون تقريبا الوقت اللي غياخد البيتكوين اللي غياخد الماركت كاب ديال كريبتو بلوتو توتال ماركت كاب ديال لي كريبتو موني 28 يوم باش يريكوفري هاد يدير اون كونسوليداسيون باش يدير ريفرسال ويعاود يطلع الفوق سو كي فا نو بلاسي تقريبا في جانفي تقريبا. وباش نشوفوا باش نشوفوا هادشي اللي كنقول لكم ان نستعملوا فيبوناتشي extension based on time اللي هما فيبوناتشي extensions ديال الوقت تو سامبلومون. غناخدو من الترند الاولى ديال وايكوف ديستريبيوشن الكونسوليداسيون ونحطوها عاوتاني تقريبا هادشي تقريبي وايكوف ديستريبيوشن الثانيه كتعطينا تقريبا هنايا عطاتنا النهايه ديال هذه الاولى البدو ديال الثانيه وغتعطينا النهايه تقريبا ديال الثانيه فيغ 1.618 اللي غتكون تقريبا هنايا اونتر في هاد لا زون هادي باسكو فيو كو سي ابروكسيماتيف غتكون تقريبا في هاد لا زون هادي دير سوا اونتر لو entre le 9 entre le 7 plutôt 7 janvier et le 8 janvier. mais انا هنا قلت لكم كناخذ داكشي تقريبي اللي تاخذوا تشدوا النص ديال 60 يوم تاخذوا 30 يوم وتشدوه وتجرعوا عاوتاني 63 يوم تاخذوا النص وتاخذوا عاوتاني 14 يوم وتاخذوا النص. غتقدر تعطيكم ان تروك كي بوكو بلو بوتابل و اللي غادي يمكنكم انكم
تعرفوا ماشي لا دات اكزاكت، ولكن يكون عندكم واحد التقريب اللي غادي توصلوا ليه باش تعرفوا فوقاش غيكون ريفرسال وفوقاش غادي نعاودوا نشوفوا ارتفاع ديال الاثمنه اخرين ونشوفوا اول تايم هاي جديد ديال البيتكوين في الاشهر المقبله والسيمانات المقبله. الوغ الحاجه الثانيه اللي بغيت نهضر لكم عليها هو اللينتنين سايكلز هما شي حاجه اللي انا في هاد لاشين كنهضر لكم عليها. كنت ديما كنقول لكم بان التوب ديالي انا بوغ البيتكوين بوغ الماركت كاب كما كنت وريته لكم في هاد لاشارت هادي اللي غتطلع لكم لا فيديو ديالها اون ادروات. كنت كان بريديزي لو توب بوغ مارس 2022. كنت كان بريديزي لو توب بوغ مارس 2022. دابا زدت بحثت وزدت قلبت و بوتيتر كو التوب ديال الماركت يقدر يوصل حتى لجوان، حتى لا بيريود ديال الصيف ديال 2022 و في حاله يقدر يوصل حتى الاخر ديال 2022. دوكو خليكم معنا في الفيديو وتبعوا مزيان باش تفهموا علاش شنو كيخليني انني نقول هادشي. الوغ اول حاجه عندنا هاد لا شارت هادي كتمثل فيها لي سيكل اللي كانوا عندنا البريمي سيكل من 2011 ديال 2011 2013 2017 ولو سيكل ديالنا اللي رحنا فيه دابا. كنشوفوا ان هاد شنو سميتو لي زاسونسيون ديال هذا الايرو ولا الروتور سور انفستيسمون ديالنا. وهنايا عندنا في ان ابسيس عندنا الايام، المده ديال الايام اللي كل واحد فيهم استغرقها. كنشوفوا ابروميي كو دوي بان اونتر الاول اللي هنايا والثاني والثالث عندنا واحد تقريبا واحد هنايا عندنا سالة تقريبا في واحد 250 وهنا سالنا في واحد 600 700. عندنا واحد 400 تقريبا يوم ما بين الاول والثاني، وعندنا ما بين الثاني والثالث واحد 200. وهنايا يقدروا يكونوا واحد 100 يوم زايده على البيك الاول ديال السايكل. يمكن ما كتشوفوا حنايا دابا تقريبا اكزاكتومون في الطوله اللي كان فيها السيكل ديال 2017. دوكو ما خصناش نسينو ان السيكل ديالنا غادي يسالي قريبا، ولكن بوتيتر حتى من دابا واحد 100 نهار ولا شنو سميتو ولا approximativement une centaine de jours ou sinon plus. Ça peut même aller jusqu'à 200 jours au grand maximum حتى لواحد 300 jours. هادشي ça va dépendre ديال الماركت وديال بزاف ديال لي فاكتور ماكرو ايكونوميك وايكونوميك خارجيه، الماركت ديال ستوكس وكل شيء. وبيان سور التسير ديال لادوبسيون ديال الناس لي كريبتو موني. عندنا هنايا هادي لوغاريتميك ريغريشن باند ديال الكريبتو ماركت كاب ترند لاين ديالها هنايا هي الحمراء اللي كتعطينا الفير فاليو ديالها ولا القيمه اللي هي ما زايده ما ناقصه. هادشي اللي كتشوفوه من الفوق هو اوفر فالويشن، ستاجير الثمن زايد على نورمالمون شنو خصو يكون. وهنا عاوتاني فاش كتكون من تحتها ستاجير كو الثمن ناقص على على شنو خصو يكون. سيتادير كو احسن البلايص فين تقدر تشري هو في هاد ترند لاين هادي اللي كتشوفوا هنايا. هاد ترند لاين هادي وهاد ترند لاين هادي كتمكننا باش نعرفوا فين غادي يكونوا الباتمز ديالنا وفين يقدروا يكونوا التوبس ديالنا دون لو طون اي dans plutôt في لو بري و في لو طون. هنا هادي راه باللوغاريتميك سكيل. ديكو شنو كتشوفوا هنايا راها $100,000 وهنايا راها 1 مليون دولار. هنايا خلاص سي $10,000 وهنايا سي $1,000. المهم ديكشي باللوغاريتميك سكيل. عندنا اوسي باش نشوفوا الماركت توب. عندنا هاد القضيه ديال غوليي البوتوم ديال السيكل ديالنا مع التوب ديالو كيعطينا تقريبا فوقاش
زعما بشحال كي ريغريسي بشحال كيورينا كيعطينا هاد ليكزيرسيس. سي بيان دو لو فير باش حيت كيبين لنا بان لي سيكل كيطوالو، بان كاينه واحد لا تيوري سميتها lengthening cycles زائد diminishing returns. c'est-à-dire que le nombre de gains اللي كيداروا من كل من بعد كل سيكل، من هاد الفرق ما بين السيكل الاول والسيكل الثاني. السيكل الاول راه لو روتور سور انفستيسمون ديالو كان كبير كما شفتوها سور لا بروميير شارت اللي وريتها لكم هنايا، كان تقريبا 10 قرب ل10 أس 3. alors que في الثاني c'était pas la même chose، في الثالث 10 أس 2 اللي هي 100 فوا. وحنايا ماشي حنايا كنقصوا في هاد لي روتور سور انفستيسمون اللي هو كتسمى لا تيوري ديال lengthening cycles كيطوالوا، و diminishing returns كينقصوا لو روتور سور انفستيسمون ديالنا. alors هادي là, l'autre chose qu'on a remarqué, c'est qu'on a remarqué que on a lié le bottom ديال 2011 مع التوب ديال 2013، c'est-à-dire السيكل اللي كان ما بين 2011 و 2013. لقينا بانه كيدوز من التوب الاول اللي كان عندنا في 2013 كما كنت وريتكم سور هاد لا شارت هادي. فاش كنا هضرنا سور لا فيديو الاولى كنا قلنا بان كاينين بزاف ديال لي سيميلاريتي اونتر لو بول ران ديال 2013 كان فيه دوبل توب. كان عندنا التوب الاول اللي كان هو هنايا والتوب الثاني اللي كان هو هنايا. فاش درنا الليزون ما بين البوتوم اللي هنايا كنلقاوه بانه دايز من هذا التوب هذا الاول. نفس الحاجه الا شدينا البوتوم ديالنا من هنايا ودرنا له اون ليزون مع التوب اللي عندنا هنايا، غادي نلقاو الفيرست توب اللي عندنا هنايا، غادي نلقاو بان يقدر يكون عندنا توب زعما اي بلاصه كيدوز منها هذا الخط تقدر تكون ان توب بوتنسيال ديال نوتر ديال البيتكوين وديال الكريبتو ماركت كاب en général. sachant que le crypto market cap altcoins كي توبيو واحد جوج ديال السيمانات من مورا توب ديال البيتكوين. ولكن ما عليناش، حنايا دابا كنهضروا على كل ما طوال. دابا كل حنا تعرفنا بان السيكل ديالنا كيطوال، سيتادير كو ça prend plus de temps. وكل ما خدا كتر ديال الوقت كنشوفوا بان عندنا هاد لا ليني كتزيد تبعد كتزيد تطلع في لو طون، وكل ما طلعت كل ما سي بين. سيتادير كو الا جينا اون افريل نقدروا نقولوا بان نقدروا نوصلوا ل $300,000 لان سول بيتكوين. علاش؟ حيت هاد لاني انو بيرمي دافوار هاد لي زيكستنسيون كاملين على لو بري. كل ما زدنا وصلنا ل 2023 الى وصلنا ل 26 ديسمبر نقدروا نقولوا اننا بوتيتر نقدروا نوصلوا ل 600. ولكن سي با كيلكو شوز اللي انا جو ديري لي تري بوسيبل. علاش؟ حيت عندنا فاش كنجوانيو التوب الاول ديال البول ماركت بلوتو التوب الاول ديال سايكل مع ديال دو سيكل ديفيرون كيعطيونا بانهم طالعين بزاف على لو سيكل اللي غادي يكون من بعدهم كما شفناها في هاد بلوتو في هادي اللي كما كتشوفوها فاش كتجواني هذا مع هذا غادي يعطيك بانه طالع بشكل كبير على هنايا. الوغ كو البوتوم والتوب بيان سور كيعطيك طالع بشكل كبير. الا جمعنا هذا مع هذا غيعطينا بان لا لين ماشيه هكا. الا جمعنا عاوتاني هذا مع هذا سيغتينمون غادي يكون كبر من هذا et ainsi de suite pour les cycles اللي غادي يكونوا جايين من بعد. الوغ باش نرجعوا شنو بغيت نقول لكم انا، شنو بغيت نبين لكم هنايا. الى نديروا ليكزارسيس تو سامبلومون غير من هنايا بهادي مع هادي غادي نديروا من الطوب ديال 2011 حتى الطوب ديال 2013
2013 ان الى جينا كنا باغيين نستنتجوا انه توب ديال 2017 كما كتشوفوها هنايا سور هذا كنا غادي يكون عندنا اختلال كبير في لا مارج ديرور ديالنا حيت ما عطيناش اكزاكتومون فوقاش غادي يكون توب ولكن كل ما مشينا دون لو طون كل ما هاد لي توب غادي يبدا يكون بيناتهم تقارب وديك الشيء هي لا تيوري ديال لينتينين سايكلز مع ديمينيشن ريتيرن سيتادير كان سيغتان مومون ما غاديش يبقاو يكون عندنا هاد لا فولاتيليتي كامل اللي كاينه او نيفو ديال المجال ديال العملات الرقميه ما غادي تبقاش. المهم باش نرجعوا لشنو كنا كنقولوا توتالور هنايا فاش شدينا هاد البوتوم هذا سمحوا لي اللي با بيان بوزيسيوني خصو يجي مع هذا البوتوم من البوتوم ديالنا التوب و الى شدينا الماركت سايكل القديم اللي عندنا هنايا ديال 2013 مع 2017 اللي هو هذا اللي هنايا الى شديناهم وغديناهم هما عندنا هاد لا زون هادي اللي هي اون اورانج وعندنا هذا سي نوتر بوتوم دايز من التوب ديالنا الاول البوتوم ديالنا دايز من التوب ديالنا الاول سيتاجير كو كل ما كيما كنقولوا توتالور كل ما تبرولونجات دون لو طون لو سيكل ديالنا هذا لو سيكل كامل اللي بدا من هذا البوتوم هذا كل ما تبرولونجا دون لو طون وزاد طوال كل ما عندنا probabilité ان البيتكوين الثمن ديالو يطلع انه يوصل الاثمنه واحد اخرين دير كو هنايا عندنا en octobre 2022 دايرين 300 تقريبا 340,000 هنايا en juillet c'est approximativement 250,000 وحنا ماشيين وحنا هابطين وحنا كنرجعوا c'est exactement ça. حاجة أخرى اللي كنت باغي نهضر عليكم عليها هو CBBI historical chart. هاد لا شارت سيدي شنو هي سي كومبينيزون ديال بزاف ديال لي زانديكاتور منهم 2 year moving average منهم pure multiple منهم Rodler ratio منهم P-cycle top indicator مهم بزاف ديال لي زانديكاتور اللي ديفلوباو كيعطيونا ابروكسيماتيفمون شنو هما توب ديالنا ولا كيعطيو افيك plus ou moins plus de précision que d'autres indicateurs mais c'est toujours شي حاجات اللي خصكم تاخذوهم avec des pincettes اللي ماشي 100% كيبداو كيقول لك بحال دابا هنايا عندك هذا الانديكاتور هذا اللي كتشوفوا هنا سي بي بي اي كونفيدنس بان التوب وصل هنا فاش يكون واصل فاش كيطلع بزاف سيتادير كو الكونفيدنس ديالهم انه توب ماركت بحال دابا نشوفوا دابا الكونفيدنس ديالنا عندنا 55 كونفيدنس دابا اللي كاينه هي 55 كما كتشوفوها هنايا وكانت في مي كانت في الجوايه ديال مي افريل كانت ب 76-75% وهنايا كما كتشوفوا هاد لو بري اللي كتشوفوا هنا سي لو بري ديال البيتكوين بيان سور ان لوغاريتميك سكيل توجور وهنايا كما كتشوفوها في هاد رينبو ريس سي لو دوغري ديال الخلع ولا بلوس لو دوغري ديال سي بي بي اي هيستوريكال ديال الانديكيتور ديال سي بي بي اي هنايا عندنا في الاورانج الوغ كلما فيغا الاحمر راه خصكم ديروا اتونسيون راه البيتكوين التوب ديال الماركت ديالو قرب هنا كما كنشوفوا ان مع هاد الريفرسال اللي وقعت ديرنييرمون هاد لا شوت اللي وقعت ديال 30% ديال الناس بلوتو ديال الكاش اللي كان في الكريبتو طار وهبط كراش فلاش فريمون كما كيسميوه عندنا الانديكاتور كيبيننا بانه في لا كولور جون اللي هي تقريبا 55% دابا اوجوردي جوسكو جور دوجوردي
التوب، سيتادير كو مازال عندنا الوقت باش نطوبيو. سيتادير بحال اللي جينا نكومباريو هنايا فاش كان هنايا في 55% كنا مازالين غنتظروا في 2013 هذا الموف هذا وكونسوليديشن كبيره كما شفنا قبيلات بان غتكون كونسوليديشن مي ان نيفو اللي هو بحال اللي قلتي غادي تشد هذا وغتستريتشي غادي تطولو وغادي تنقصلو من لامبليتود ديالو، ستادير من شحال غادي يطلع الار او اي، وغادي يعطيك تقريبا توجور ابروندر افيك دي بانسيت شنو غادي يوقع ان شاء الله في هاد لو سيكل هذا. ندوزو لا شارت اللي بغيت نهضر لكم عليها عاوتاني على ليفريج ريشيو. ليفريج ريشيو شنو هو الليفريج؟ ستادير كو الناس اللي كيتريديو كيقولوا بان انا كنقول بان لو بري ديال البيتكوين غادي يطلع غدا، ولا غادي نقول بانه غادي يهبط وكندخل بان بري كندخل منه. الوغ هنايا هاد لا شرط شنو كتقول لك بان لو طو ديال ليفريج اللي عندنا في الاكسشينجز كاملين، صديق في باينانس، في هوبي، في كوكوين، في بيت فاينكس، بيت مارت، كاملين بان عندنا ليفريج طو ديالو طالع. فاش كيكون الطو ديال ليفريج طالع كيوقعوا شنو كنسميو واش اوتس. علاش كيوقعوا هاد الواش اوتس؟ لان الناس اللي كيكونوا اوفر ليفريج ما كيحققوش لو غان ديالهم، ما كيشدوش تريد ديالهم باش يربحوا، حيت ما حدهم محلول تريد كيتسمى هذاك ان ريلايزد بروفيت. فاش تيكون ما واخدينوش تؤدي الى انهيار ديال لو مارشي. الوغ كل ما وقعوا هاد الواش اوتس وكل ما نقصوا لو طو ديال ليفريج كل ما كان مزيان، وكل ما كان مزيان بور لو بري ديال البيتكوين، لو بري ديال لي كريبتو، بور لو مارشي ان جينيرال. سادير هنايا عندنا unrealized profits و عندنا unrealized loss. فاش كيكونوا عندنا هنايا unrealized profits طالعين بزاف كيوقع عندنا ماركت توب. هانتوما كتشوفوا هنايا unrealized profit توب الاول، unrealized profit طالع توب الثاني، unrealized profit هنايا طالع توب الاول، هنايا unrealized profit توب الثاني. ومازال غادي نشوفوا unrealized profit غادي يزيدوا اكثر من هذا الشيء فيو كو الناس غادي يزيدوا يتكبوا في لو مارشي ديال تداول العملات الرقميه، وغادي يزيد لو نومبر ديال الفلوس غادي يدوز ان تريليون دولار، سي سوغا 2 3 تريليون دولار، الله اعلم شحال غادي يوصل. مي غادي يزاد هذا لو نيفو هذا، وغنعرفوا بان منين غادي يفوت هذا لو دوغري ديال unrealized profit وغادي يزيد عليه بزاف، غادي نعرفوا بان ديك الوقيته بيتيتر سي ان انديكاتور ديال الماركت توب ديالنا. عندنا هنايا البيتكوين برايس جروث سينس سايكل لو، هذا سي جوست لا شارت اللي كنت وريتكم قبيلات، جوست مزيوده لا فاز اوسي ديال الهبوط من البيك ديال الماركت، كتبين بان توجور لا ميم شوز كنشاهدوا بان على حساب ليبوك الاولى ديال السيكل الاول اللي كان من 2010 2011 الطوب ديالو كان في 2011 كان في 326 يوم، ديال 2013 كان في 747 يوم الطوب، وديال 2017 كان في 1069. سادير كو بيناتهم 300 وبين هذا وهذا 300. سادير كو شنو نقدروا ننتظروا منهم؟ سادير كو نقدروا ننتظروا منهم ماركت توب من دابا 1000 زعما من اللو حتى التوب ديالنا غادي يكون ابروكسيماتيفمون في 1300 يوم ما بين البوتوم اللي كان. الا رجعنا لا شارت ديالنا وقلبنا على البوتوم ديالنا فوقاش كان، البوتوم ديالنا كان في 2018 ديزون لو 31 ديسمبر، المهم ديزون 2019 الى زدنا درنا عليها 1300 اللي هي تقريبا 4 سنين 2019. المهم سي با 4 سنين كامله، ولكن ديزون 3 سنين
غادي يعطينا الماركت توب تقريبا فيغ لا فان ديال 2022 تقريبا. هادشي تقريبا الا كان 300 جور ابروكسيماتيفمون باش غادي يعاود يزيد اطوال السايكل ديالنا من البوتوم ديالو، استاجر من اقل ثمن انغيستري. هذا كيعطينا عاوتاني من التوب، سيتاجر من الفوق ديال الماركت بريسيدون حتى الفوق اللي من بعد. نفس الحاجه كان كيبان لنا بان عندنا لين 2 سايكلز كيطوالوا لي سيكل ديالنا، ولي كان كينقصوا من مورا كل سيكل. الا دزنا البيتكوين برايس سينس ماركت لو، هذا نفس الحاجه. الا دزنا هذا سي واحد تول بغيت نقدمه لكم اللي هو كيعتمد على 730 داي موفين افريج باش كيورينا لي زون ديال لاكومولاسيون، لي ميور زون ديال لاكومولاسيون اللي خصك تشري فيهم. كما كتشوفوا هنايا عندنا هاد لي زون هادو اللي كيوقعوا هنايا، كيبان لك هنايا بالغوز. هاد لي زون هادو سي لي ميور زون باش تشري فيهم دولار كوست افريج، ستادير كو تجي غادي تشد باغ اكزومبل كمثال، غادي تشد بحال دابا ديزون حنا مغاربه غنشدو بالدرهم، غنشدو 1000 درهم كل شهر وغادي انفستيسيوها. بحال دابا هنايا كنا انفستيسينا 1000 درهم كل شهر، جانفي فيفري مارس افريل جوان جوي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر، غتكون انفستيسيت تقريبا واحد 8000 درهم. 8000 درهم بواحد افريج برايس اللي كان ديال 500 دولار ولا 300 دولار. 300 دولار وصلت لك حتى 10 كا، سيتادير تقريبا فوا 100، تقريبا فوا 100، حيت هنايا راه عندنا اون اوسيلاسيون ما بين 200 حتى ل 350. الا شرينا في هذا بيريود سمحوا لي ديال لاكومولاسيون، غادي تلقى بان راسك درتي ان بروفي اللي هو زوين. نفس الحاجه بالنسبه لهاد لا بيريود هادي اللي شفناها ما بين 2018 الاخر ديال 2018 و 2019 اكومولي فيها. عاوتاني هنايا مع كوفيد شنو وقع فيه. المهم هاد لي زون فاش كيقرب ليهم سي بيان دانفستير فيهم. الوغ حاجه واحده اخرى كنت باغي نهضر لكم عليها هو الباترن ديال وايكوف ديستريبيوشن. الباترن ديال وايكوف ديستريبيوشن سي باترن اللي ولات كتخرج عندنا بزاف في المارشي ديال البيتكوين، ستادير كو لو مارشي مع ولا عنده بزاف ديال الماركت كاب. وصلنا دابا البيتكوين بوحدو راه دابا في 952 مليار ديال الدولار، ولا بوكو بلو ديفيسيل انه يتحرك بطريقه اللي هي بارابوليك كما شفناها في لي بولران القدامين. دوكو شنو كيدير؟ كيدير بحال هاد لي موفمون اللي غادي نشوفوهم دابا. غنحلو جوست اون اوتر شارت باش يبانو لنا احسن. عندنا هاد لي موفمون هاد ندوزو للنيفو ديال الديلي. او نيفو ديال الديلي اسمحوا لي، او نيفو ديال الديلي عندنا هاد لي موفمون هادو، كما كتشوفوهم ولاو عندنا دو فاسون لي ولاو بحال لا مدورين. كيطلع لو بري وكيكون واحد لاكومولاسيون كعادي بوايكوف باترن وكيعاود يهبط وكونسوليداسيون. و جو بونس ا مون افي و بيان سور نوت فاينانشال ادفايس، كل واحد خصو يدير لي بروبر ريشيرش ديالو ويقلب ويشوف شنو هي الحاجه اللي كيعتقد وشنو هي الاستراتيجي اللي مناسبه. انا من الاناليز ديالهم شنو فهمت ومن شنو كنحاول نفهم من هادشي سي كو البيتكوين ولا عنده تحركات اللي هما بوكو بلو دائريه، استاجر كيطلع وكيعاود يهبط وكتكون اون فاز دو كونسوليداسيون وكيعاود يطلع وكيعاود يهبط.
اوكي او phase de consolidation الى غير ذلك وهذا الشيء سي با لا بروميير فوا اللي شفناه. بدينا كنشوفوه من 2020 ان هذا التحرك هذا هكا عاوتاني نفس الحاجه طلع وهبط عاوتاني هنايا. هذه مهم هذا ليفينمون هذا نقدروا نهملوه كي تعتبر بانه بلاك سوان حيت سي ان تروك اللي خارج على السيطره و ديال لا بانديمي ديال كوفيد 19. المهم بانيكا كلشي دوكو نقدروا نعتبروا غير بحال هكا كونسوليداسيون عاوتاني نفس الحاجه بلوس راوندد. ولا عنده البيتكوين التحرك ديالو ولا ارتفاع عنده دائري وكيبقى كي اوسيلي ما بين واحد الرينج ديال هذا افون دو روتومبي كي يدير هذا الوايك اوف ديستريبيوشن اللي شفناها هنايا او نيفو ديال بزاف ديال البلايص في الماركت ديالنا. اوسي بغيت نهضر لكم على البيتكوين دومينانس ان البيتكوين دومينانس في واحد لو نيفو اللي كدير دبليو باترن الفوق انفيرس دبليو باترن واللي التارجت ديالها غادي يقدر يوصلنا تقريبا الى خدينا من حتى لهنا حيت عندنا ترين هذا هنايا الى خدنا من بلاصه ديال البريك اوت يقدر يوصل لنا البيتكوين دومينانس تقريبا 31%. ستادير كو غتكون الت كوين سيزون شنو هي؟ ستادير كو فاش اثمنه ديال الالت كوينز كي ارتفعوا ستادير كو الدومينانس ديال البيتكوين كتقلال و التوتال ديال ماركت كاب ديال الالت كوينز كي ارتفع. الا جينا نشوفوا هنا درنا التوتال ماركت كاب ديال الكريبتو شفنا بان هنايا كانت هاد لا فيغور ديال كاب ان هاندل اللي كنا شفناها في لا فيديو المقبل واحد لا فيديو كنا درناها افون. كان التارجت ديالنا انه هو فيغ لي 3.65 تريليون دو ماركت كاب دو كابيتاليزاسيون ديال المارشي التوتال كريبتو. ان هنايا نقدروا نقولوا بان elle a été presque invalidée ولكن avoir حيت هنايا بحال الا تبروكات نيكلاين ولكن نقدروا نعتبروها انها بوكس ان بلوتو بوكس ديال النيكلاين ديال هذا وبان كاين هنايا بحال الا كان ريتيست ديالها وغادي تعاود تطلع للفوق. المهم نشوفوا التوتال ديال الكريبتو بلا بي تي سي كنشوفوا بان ما وقعاتش هاد كما شفناها في التوتال كامل. ستاتيك البيتكوين بوحدو طاح هنايا. كنشوفوا الى جينا نزوميو على الكاندلز ديالنا كتشوفوا بان الويكس كاملين هبطوا على لو بري ولكن كلوزاو تقريبا فوق هاد لا فورم اللي عندنا حنا ديال كابين هاندل. دوكو مازال التارجت ديالهم هو 2.12 تريليون دو دولار وعندنا تقريبا نفس الحاجه بالنسبه للالت كوينز هما ويكاو بوكو بلو اون با ان هذا طالع. اسمحوا لي نزيد نقادو هكا عندنا بان الويكس هذا نقدروا حتى هو نعتبروا بان عندنا بوكس ديال ريزيستانس وانه الا عاود رجع هنايا هذه كتسمى فيك اوت. الا تكونفيرمات الفيك اوت وعاود رجع وكونفيرما سوبور هنايا وعاود طلع غادي يكون مازال عندنا التارجت ديالنا ديال 1.6 تريليون دو دولار جوست بور لو موين تيرم ديال العملات الرقميه. Alors c'est tout pour cette vidéo. J'espère que vous avez appris quelque chose de nouveau concernant العملات الرقمية ou surtout n'oubliez pas de mettre un pouce bleu باش تعاونونا باش تسوتنيو la chaîne ou surtout n'oubliez pas de regarder les autres vidéos ديالنا اللي كنبروبوزيو لكم فيها
مجموعة من لي كريبتو وهاد اليامات كانوا بزاف ديال لي كريبتو ان رابور مع الميتافيرس. هضرنا لكم على بزاف ديال لي كريبتو على الان اف تيز، كنحاولوا نوعوا سو كون بروبوز باش لودونس ديالنا تزيد تكتشف المجال ديال لي كريبتو موني وتعرف فين هما لي ميور توكن ولا لي ميور كريبتو اللي تقدروا تانفيستيساو فيهم باش يكون عندكم ربح كبير. ou bien sûr partagez avec vos amis, abonnez-vous à la chaîne, activez la cloche, vous connaissez la musique, bien sûr abonnez-vous sur Insta ou شوفوا nos publications. إلا ما فهمتوا شي حاجة bien sûr par rapport لهاد la vidéo, laissez-moi un commentaire sur la vidéo، راه غادي نفهم لكم، غادي ناخذ الوقت نجاوب كل واحد على السؤال ديالو. ou bien sûr إلا بغيتو تهضروا معايا sur Instagram, vous n'avez qu'à me contacter هنايا غادي نجاوبكم. je prends plus de temps شي مرات à répondre sur Instagram parce que كاينين بزاف ديال les robots qui صيفطوا des messages surtout en tout ce qui concerne les cryptos ou dixi. Du coup n'hésitez pas à me contacter, là je suis toujours معكم. ou surtout je tiens à m'excuser pour le retard de la vidéo parce que j'ai tardé à poster une vidéo surtout مع شنو وقع dernièrement في المارché. ولكن je suis excusé parce que on dit beaucoup de projets à côté et l'un n'excuse pas l'autre bien sûr. ولكن انا كنحاول نابديتيكم نخليكم ديما على بال على شنو واقع. bien sûr c'est pour ça que vous devez vous abonner sur notre page Insta باش تبقاو toujours à jour. يلا نقول لكم باي باي pour une prochaine vidéo. وإلا بغيتو حتى نتوما تشريو دي كريبتو faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description باش تقيدوا في Binance parce que vous aurez 10% de promotion على les achats ou les frais de transaction ديالكم. Merci d'avoir regardé la vidéo وموعدنا إن شاء الله la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.